دون رد في مباراة مؤجلة عن الجولة العشرين للدوري المغربي للمحترفين. في اللقاء الأول لهم بعد أحداث السبت الأسود استحضر الخضر مناصريهم ولو سرا. مناصرون أخذوا بذنب محسوبين اقترفوا ما لا يمت للرياضة بصلة فشملتهم عقوبة الإبعاد. عصام الراقي كاد أن يعود بالبسمة لكل رجوي، لكن العارضة حالت دون تسجيل هدف كاد أن يكون عالميا. بعد محاولة الراقي الضائعة جرب يوسف القديوي التقدم بسفينة الرجاء، لكن الحظ فضل الوقوف إلى جانب أبناء فاس. رد المغرب الفاسي جاء بقدم الدحماني الذي كاد أن يفاجئ الضيوف لتنقلب محاولته لهجمة سريعة معاكسة أهدرها القديوي بشكل غريب. ضياع ما سبق يبرره فقط عدم التركيز الذي شتت أفكار أشرف بن شرقي في التسديد هنا. عذر عدم التركيز لا يتحمل مسؤولية ما سيضيع الآن، وإنما الاستهانة بهدف كان ليعني الكثير لو تحقق. في الجزء الثاني على الفاسيين أن يواصلوا تجنب السقوط في فخ هزيمة أخرى تفاقم من وضعهم الكارثي هذا الموسم في أسفل الترتيب، وذلك بإسقاط مدربهم السابق رشيد الطوسي على رأس فريقه الزائر. آمال أصحاب الأرض قد تهوي بها نسور الرجاء المطالب بدوره بفوز خامس على التوالي بعدما شكلت عودته للمنافسة ثورة حقيقية وعنوانا لإشعال الصراع على اللقب. الراقي صاحب أولى محاولات المباراة أصر على أن يسعد جمهور الخضراء حيثما كان، ورقيه في تنفيذ الضربات الثابتة كان وراء هدف التقدم في الدقيقة 54. النسور الرجوية لن تكتفي بهدف واحد، فأعادت التحليق في سماء العاصمة العلمية للمغرب، وانتظرت الدقيقة 62 لتعود بصيدها الثاني، وهذه المرة عبد الإله حفيظي كان المسجل. باستثناء محاولة الدحماني هذه، لم تسجل دقائق المباراة الأخرى حضورا فعالا لعناصر الماس، عكس لاعبي الرجاء البيضاوي الذين هددوا مرمى الخصم كثيرا، تمهيدا لموعد يضرب فيه الحافظي بالثلاثة لحظات قليلة على صافرة الحكم التي أعلنت انتصارا ثمينا للرجاء ارتقى بها لمركز الوصافة مؤقتا، وأدخل النسور معركة الصراع على اللقب من الباب الكبير. أكد عدنان المعابد المتحدث الرسمي باسم الاتحاد السعودي